السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في قناة الزاهدي للطبخ. اليوم البنات غنوجد معكم واحد الوصفة ديال الكريب بمكونات المبساط. بالنسبة لبنات المقادير، عندي هنايا ال force الدقيق، عندي هنايا 4 البيضات، 2 فانيات، كاس تاع الزيت، كاس ديال السنيده، عندي هنايا اطرو ديال الحليب، وعندي هنا البنات الشوكولاط ديال الدهين. صافي، وغادي نبداو دابا طريقه التحضير. غناخذ واحد ال bol، غندير كلشي هنايا في سميتو في هذا ال bol هذا، وغادي نخلطو. عاد ديك الساعة نكمل معكم الوصفة. المهم غناخذ الزيت هو الاول، كاس تاع الزيت، كاس ديال السنيده، 2 فانيات، نهرس واحد 4 البيضات، معلقه ديال الزبدة، نسيت ما درتش الزبدة. المهم غادي نخلطوا هادشي. ممكن ديروا هادشي كلشي في ال Moulinex، عاد تبداو طحنوا. غنزيدو واحد المعلقة ديال الزبدة، المهم راه مازال غادي تطحن هادشي، غتطحن في ال Moulinex. صافي، غنزيد دابا الحليب، غنزيد الاطر الاول، الاطر الثاني، البنات زدت اطر الحليب. غنبدا نزيد الدقيق تدريجيا ال force. المهم انا كندير الخليط حسب الدقيق، حسب الخليط، ما يكونش عاوتاني خاتر، ما يكونش جاري بزاف، يكون في القياس. راه مازال كامل غيدوز في ال Moulinex، ضروري تطحن كامل. المهم صافي، غادي نديرو دابا ندوزو في ال Moulinex نطحنو ونوريكم الشكل ديال الخليط كيفاش كيولي. صافي بنات، من بعد ما دوزتو في ال Moulinex كيجي على هذا الشكل هذا، شتي تيطحن كامل، ما كتبقى تبان فيه لا زبدة لا دقيق لا حتى شي حاجة. المهم صافي غادي نخليه حتى يرتاح وغادي نبدا نطيب فيه. صافي بنات، من بعد ما خليته حتى ارتاح، دابا بديت نطيب فيه. كناخذ واحد الطيفال بحال هكا، كناخذ القياس ديال الكريبه، صافي، وكنخوه بحال هكا، نبقاو ندورو حتى كتقاد لينا. صافي غنديرو فوق البوطه. الناس ملي كيدير هاد الفقاعات هذا، صافي كنبداو نهزو بحال هكا من الجناب، نقعدو من الجنب بحال هكا، صافي كنقلبو. صافي كنبقاو مرة مرة نحركوه بحال هكا باش يجي احمر كامل من الجهة الثانية. هو ما كياخذش الوقت، راه دغيا تيطيب. راه كنقعدو بحال هكا، صافي ها هي دابا موجودة. صافي البنات، هاي طيبته هنايا، نحط هنايا، كنحط فيه هذا الزيف هذا كنفرشو، صافي كنبقى نحط فيه. المهم ها نتوما البنات كيفاش كيجي. انا طيبت، ضروري كتحطوه على بعضياتو بحال هكا باش ما يبقاش قاطي يرطاب. شوفي هذه كيفاش جات. نتوما البنات كيفاش كيجي. نتوما راه ما تيتقطع ما حتى شي حاجة، راه كنجمعو بحال هكا، ما كيتقطع ما كيتعجن، وكيجي رطاب وخفيف نيت، كيجي خفيف بزاف. المهم البنات هاد المقادير اللي عطيتكم صراحة راهم ناجحين من اول تجربه. هانتوما البنات كيفاش كيجي خفيف. غنخدم معكم الثانية البنات. تدوروا بحال هكا. الا بقى لكم بلايص خاوي بحال هكا راه تزيدوا واحد شوية باش تقادوا الكريبه كاملة. صافي نديرو فوق البوطه، البوطه نقصوا عليها بغير بالمهل، راه ما كياخذش هو الوقت، دغيا كيطيب دغيا كيتحمر ليكم. صافي ملي كتبدا دير في الفقاعات صافي ديك الساعة يمكن لكم تقلبوها. صافي البنات هي ملي درت الفقاعات غادي نقعدوها بحال هكا مع الجناب، تكون باقا سخونة. صافي وكنقلبوها بحال هكا. نحيدها ها هي كما كتشوفوا كيفاش كتجي. صراحة البنات كيجي خطير، وصفه ناجحة من اول تجربه. البنات من بعد ما طيبته ها هو كيجي على هذا الشكل هذا، كملته في الطياب. انا البنات ذوبت المقادير على جوج خطرات، نتوما يمكن لكم ديروا غير نص المقادير وراه كيخرج لكم تبارك الله كمية كبيرة. هانتوما البنات كيفاش كيجي، راه كيجي ناجح البنات، وكيجي خفيف، كيجي خفيف ورطب وما كيتقطع ما كيتعجن ما حتى شي حاجة. هانتوما البنات كيفاش كيجي، غير جربوه وغادي يصدق معكم من اول تجربه. صافي البنات هنايا عندي الشوكولاط ديال الدهين اللي ذوبته، وعندي هنا البنات الكيوي والبنان. يمكن لكم ديروا اي حاجة عندكم في ال dessert، يمكن لكم ديروها ولا تكتفيو غير بالشوكولاط، راه غيجي مزيان. المهم غادي نبداو باول كريبه. هادشي غادي نعمر معاكم، غادي ناخذ على هاد الوجه هذا. صافي غادي نديرو الشكلاط. الشكلاط البنات راه ولا دانون اللي كان عندكم راه غادي تخدموا به. كاين ديال الكيوي، كديروا البنان. المهم اللي كان، الا ما كانش راه كتكتفيو غير بالكيوي غير بالكريب مع الشكلاط، راه كيجي صراحة لذيذ. كتبغيو تعمروا به شوية. صافي وكتلو بحال هكا كريبه بهذا الشكل هذا. صافي وغادي نحط هنايا، ديما دهنوا على هذا الوجه ولا شدانو حتى ضروري البنات كيجي زوين، طعم كيجي صراحة لذيذ. صافي غادي ندهنو نجمعوه بهذا الشكل كيجي. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب اللي وجدت معكم، كيجي على هذا الشكل هذا البنات. شوف من بعد ما عمرته كامل بالشكلاط وال dessert، صافي تنيتو على هذا الشكل هذا، شكل مثلث. صافي وزوقته بالشكلاط من الفوق، ذوبته حتى هو ودرته في واحد سميتها sachet وزوقته على شكل خطوط بحال هكا. هانتوما الصراحة كيجي لذيذ وحتى في المنظر كيجي صراحة رائع. كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم، والى فيديو جديد مع السلامة.